بسم الله الرحمن الرحيم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم وهنعمل العيش الشمسي بتاع الصعايدة. عندي المية اهي في الحلة اهي. هدفيها بس، مش هسخنها عشان ما نبوظش الخميرة. هدفيها بس ايه، دافية مش سخنة، دافية عشان هنعجن بيها. وعندي الطبق اهوت، لا بغسلش، بعملش فيها الا الخضار بس يعني بغسل فيه الخضار بس. اول ما الميه تبقى دافيه شويه هرجع لكم. خلاص دفينا الميه اهي، الميه بقت دافيه اهي. هاخد ايه، مش هنحط كتير عشان ما يتكش مني، لو احتاج بعد كده ميه هنحط يعني ايه كوبايتين كده ايه زي بتوع الشاي. اهي الميه دافيه مش سخنه، دافيه. معايا كيس الخميره الفوريه اهوت، هروح حطها عليها على الميه اللي انا حطيتها في الطبق. وهنحط بقى ايه ربع معلقه سكر، عشان السكر ده ايه مد حافظ. وهنحط ايه ربع معلقه ملح، عشان ايه دي سنه عن النبي عليه الصلاه والسلام. ربع معلقه ملح. بعد كده ايه هدوبهم كلهم في بعض كده. هندوب الخميره والميه الدافيه والسكر ربع معلقه السكر وربع معلقه ملح، هندوبهم في بعض كده. وهجيب الدقيق وهنخله عليه. نجيب ال2 كيلو دقيق دولت اهو. معايا 2 كيلو دقيق. طبعا انا عشان ما اطولش الفيديو بقى ايه فبقفل وبفتح. هندخل بقى الدقيق ده على الميه دي وافتح لكم تاني الفيديو عشان تشوفوه. اهو معايا الدقيق، هنخله بقى على اللي احنا عملنا ده، على الميه والخميره الملح والسكر. هنخل الدقيق وارجع لكم تاني. خلاص اهو انا خدت الدقيق على الميه والخميره والملح والسكر. هاخد حبه ايه من الدقيق كده، عشان احنا هنقطع بيهم العيش. الحبه دول حبه صغيرين مش كتار يعني اهم شويه صغيرين في طبق صغير. وهبتدي ان شاء الله ايه اعجن العيش بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. بسم الله. وهعجن ايه، هعجن كله ببعض. لو احتاج ميه هنحط له، مش عايزينه مرخي خالص يعني ما ترخوش. ادوبك تعرفي تقطعيه كده بس. هعجنه وارجع لكم. خلاص انا عجنت العجين اهو. العجين اتعجن اهو. شايفين هو ايه، فضلت طبعا اعجن فيه. بصوا هو بيمط اهو، بص بيلزق كده في الايد بس ما ترخوهوش. هو بيلزق بس مش مرخي. معايا بقى الصاجات اللي هي ديت بتاعت الفرن، اللي هي بتاعت الفرن المكهربه دي. هرش عليها الرده بقى. عند الصاجات بقى هحط ايه، هرش رد على الصاجات دي عشان هنقطع ايه عليها العيش اهي. على الصاجات، ولا على خشب ولا على كرتون ولا على حاجه. الصاج بيشيل الغسيل. هرشهم كلهم وارجع لكم تاني. خلاص رشيت الصاجات كلها بالرده كده بالمنظر ده. معايا بقى حبه الدقيق اللي احنا خدناهم على جنب، هنقطع بيهم العيش. يعني هنقطع الرغيف من هنا كده. هناخد من هنا رغيف اهو، هعملها بايدي التانية. شايفه، اعمليه كده. هو طبعا ولا تخين ولا رفيع، ولا تخلوش ميه يعني، خليه حلو كده متوسط اهو. الرغيف اهو هنروح عاملين بالدقيق دوت اللي احنا كنا شايلينه على جنب. هنعمله كده وهنحط بقى الرغيف كده نروح قاطعين. نعمل واحد تاني. هناخد رغيف تاني اهو، ايد تمسكي بيها وايد التانية ايه
تقطعي بيها الرغيف كده اهو. لو مش بتعرفي تعملي الحركه بتاعت اللي انا كده دي، انت تقطعيه كده وتروحي لفاه كده ايه بايدك، وتروحي عاملاه بالدقيق اللي هو اللي احنا كنا شايلينه ده، عشان طبعا الرد ما تلزقش فيه. هتعملي كده بالدقيق، اروح حاطه كده اهو. هعملهم بقى كلهم وارجع لكم تاني اهو. طاق شاي الرغيفين هركنه كده. هعمل بقى العيش كله وهرجع لكم تاني اقول لكم اعملوا ايه. خلاص قطعنا العيش كله، شايفينه. هنسيبه بقى ايه وشه بس ادوبك ينشف شويه عشان نطبطبه. هنطبطبوها، بصوا ما تطبطبوش جامد قوي يعني ايه اهو. ادوبك ينشف حبه. هنسيبه بقى ايه لما يخمر على الصاج، وهنفتحه كده بدبوس من الجناب او بخله او باي حاجه. انا طبطبت واحد اهوت. خلي سمكه ايه تخين شويه، ما تخلوش نايم خالص على النار، خلوه ما تطبطبوش قوي يعني. اول ما يخمر هوريهولكم. هطبطها كله طبعا، هطبطبه كده اهو. لما يخمر حبه هوريهولكم. كده دبينا العيش كله اهو. شايفين احنا فردناه بس مش فردناه قوي ايه زي الفطير، لا لازم تخلي سمك ايه كده يعني، يبقى فيه سمك. اول ما يخمر هنجيب دبوس ونفتحه كده من الجناب هوريهولكم، وبعدين ايه يخمر شويه تاني ونروح مدخلينه الفرن. خلاص العيش خمر اهو. انا طلعته بره عند المروحه. شايفين عيلي شويه ازاي؟ هو عيلي كده كده هو خمران. هنجيب بقى دبوس نضيف اهو. بص البتاعه بتاعت الدبابيس اهي عشان ما تقولوش جايبه دبوس مش نضيف اهو. خدت منه واحد. هفتح بقى ايه الجناب كده، بصوا هدوره كده يعني. هاجي من عند الجنب كده واروح لفه كده بالدبوس، هفتحه يعني من الجنب كده اهو اهو. هنفتح هنعمل التاني اللي جنبه، هنفتحه كده عشان ايه ياخد راحته في الخمر. هو كده خمر بس احنا ايه بنفتحه من الجناب اهو. هندوره اهو اللي بايدينا كده، فاتحين الرغيف من الجناب كده اهو اهو. بصوا متدور ازاي. هندوس بس دوسة خفيفة قوي كده عادية. هندوس دوسة كده خفيفة، مش ندوس جامد لغاية ما نطبقه تاني، لا هو كده خمران. بس احنا هنسيبه برضو ايه هيعلى حبة كده بعد ما تفتح عشان ندخله الفرن، ياخد كده حقه في الخمر اهو. هنسيبه كده على جنب شوية 5 دقايق وندخله الفرن. التانيين هعملهم كلهم كده. دلوقتي بقى هنولع الفرن وهنحط فيها العيش كده اخر مرحلة اخر حاجة. هنولع الفرن البوتاجاز وهنسيبها تسخن، واول ما تسخن هنروح حاطين فيها العيش. هو خمر شوية كمان اهو. اول ما تسخن الفرن هندخل العيش فيه كده. خلاص هندخل العيش الفرن. ما بيقعدش اكتر من 7 دقايق علشان دوت عشان انا عندي الفرن الشوايه بتولع هي والفرن مع بعض. في ناس الشوايه بتولع لوحدها والفرن بتولع لوحدها، انا فرني بيولع الاتنين مع بعض، عشان كده بيقب وبيستوي كويس. ممكن تعمليه في الفرن ام كهرباء اهوت. لما يطلع بقى هوريهولكوا. هسويه كله طبعا بالطريقه دي، ولما يطلع هوريهولكوا. طبعا زي ما انتوا شايفين احنا طلعنا اول رغيفين اهم. هنسوي كله. بصوا قابب وجميل ازاي وطري. شايفين الجمال.
هنسويه كله بنفس الطريقة دي، اوريهولكم بقى لما يخلص خالص. كده خلاص العيش اتعمل كله اهو زي ما انتوا شايفين، جميل جدا وطري. تعالوا نقطع الرغيف مع بعض، ايه رأيكم؟ تاكلوا عيش بقى بنظافة وفي جمال وجميل. يعني الكاميرا عمالة تتعوج العوجة الزمان دي. تعالوا نقطع الرغيف ده مع بعض ونشوفه من جوه مستوي ايه، مستوي وجميل. شايفين؟ ده بقى ايه، عيش الصعايدة. ما تعملوش على الشمس ولا حاجة، ولا تتعبي نفسك. افتحي له المروحة وهو هيخمر وهيبقى زي الفل. شايفين بقى جماله؟ شايفين؟ طري وجميل اهو، تاكلي بيه اي حاجة. تعالوا اتفضلوا معانا واشوفوا الشكم على خير ومع الف سلامة.